السلام عليكم خوتنا من الحداده الحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كيما عودناكم واش كاين جديد رانا نحط لكم. اليوم عندنا couvre-lit عراسي في الواعر، الله يبارك ما شاء الله. ثقيل حسين، ها؟ الله يبارك ما شاء الله. فراش وقطه خوتنا، couette couvre-lit يا ودي روعه روعه، الله يبارك ما شاء الله. وفي الكبير حسين، ها؟ خوتنا في الكبير الله يبارك ما شاء الله. فيه les pièces زوج مخايد كبار وزوج مخايد صغار خوتنا، زوج كبار وزوج صغار في المريقل خوتنا. la finition ارواحوا للمحل وشوفوا la finition خوتنا. رانا متواجدين بليده ولاد يعيش حي جواجله داخل marché نور خوتنا. والالوان كاين، الالوان كاين خوتنا. هذا ال rose اللي طلعناه شحال درنا له حسين؟ 380. 380 الله يبارك ما شاء الله. blanc ال rose اللي طلعناه، كاين البوردو كذلك ال grenat خوتنا. عندنا جديد، بارطاجيو ال live وكما عودناكم كذلك خوتنا اللي تبارطاجي بزاف نمدوا لها cadeau خوتنا. 6 les couleurs 7 les couleurs خوتنا، مرحبا بكم. المهم هذا سمتو 380. مرحبا بكم خوتنا. غدوة الجمعة، جمعة مباركة، رانا فاتحين مور الصلاة. مرحبا بكم خوتنا ناس بليدة ناس Alger. عندنا بزاف جديد اليوم. عندنا هذا كذلك couette couvre-lit فيتنامي حسين خوتنا. هذا فيتنامي يا tissu تاعو تاع الفيتنام، tissu اغسل وعاود. غدوة الجمعة حاليا، غدوة الجمعة مور الجمعة مور الصلاة رانا فاتحين. هذا شحال درنا له حسين؟ 270. 280 خوتنا، هذا 280 فنطرح. عندك هذايا، عندك هذا ال couleur، عندنا هذايا في لندن، في لوند خاوتنا. عندنا هذايا في ال rose ب les traits، عندنا هذا كذلك ال vert. ومازالوا les motifs، ومازالوا les motifs تاعهم، مازالوا les motifs. زيد واش كاين فيه؟ ها؟ تاع بلاصة، كيما هذا بلاصة ونص، كيما هذا في بلاصة ونص. ايه هذا سقساو عليه بزاف. ها عندنا هذا خاوتنا، هذا في ال une place et demie، هذا في بلاصة ونص. deux faces ثانية ها هي منا ولا منا خاوتنا 160. les commentaires مش راهم يطلعوا حسين. اي بالك ماكش داير هذيك الاخرى. والله ما على بالي، les commentaires كاع ما والو. بالك الانترنت، بالك الانترنت والله. ادخل شوف احمد. ها خوتنا عاد قلنا هذا في ال deux places 280، وعندنا هذايا او يمشي، او يمشي normal. commentaire اطلع شوف les commentaires. انا يطلعوا. عندك يطلعوا حسين. الناس ما تشوف les commentaires منه تدري شو. ها قلنا هذا بلاصة ونص. قلنا هذا في ال une place et demie خوتنا دار 160,000 خوتنا، 160. ثاني فيتنامي هذا خوتنا، tissu تاع الفيتنام. عندنا هذا كذلك خوتنا، قلنا هذا فيه les designs بزاف، هذا فيه les designs بزاف. ها والله يبارك ما شاء الله. كيف ثلاثة كيف كيف كاين، زوج كيف كيف ثلاثة كيف كيف كاين، زوج كيف كيف ثلاثة كيف كيف، زوج كيف كيف ثلاثة كيف كيف كاين خوتنا. مرحبا بكم. تاع دراري كاين، واش تاع دراري كاين هاو ستيبرمان، وكاين وقيله فله وكاع كاين les dessins animés كاين. ها هذا خوتنا 140، هذا 140. هذا ثاني فيتنامي حسين. لا هذا normal ماشي فيتنام، هذاك فيتنام غير هذا اللي صاي خوتنا. هذا tissu ثاني شباب الله يبارك، ماشي فيتنام وشنيك tissu ما شاء الله، الله يبارك. مرحبا بكم. القوة تتحدث. الله يبارك، بارك الله فيكم خوتنا. خوتنا هذا ابروفيتيو منه ال maximum، هذا ابروفيتيو منه ال maximum. راهو سومه هبال خوتنا 380، سومه مريقله باذن الرحمن، سومه مريقله باذن الرحمن. زيد عندنا جديد خوتنا، زيدوا طلعوا لنا ال live خوتنا، نحبكم في الله. رانا متواجدين بليده ولاد يعيش حي جواجله داخل marché نور. الصوت كاين احمد، الصوت كاين. هنا. هاي كاين الصوت كي الصوت، كاين. كي كاين الصوت كاع لاباس. les commentaires على ما حب ما طلعوش، مانيش عارف. صاي، ما شاء الله، الله يبارك، قوة تتحدث. بارك الله فيكم خاوتنا، نحبكم في الله. روعة. شحال التوصيل مليانة؟ التوصيل دوك نلونسي لكم الرقم 05 54 95 59 16 مع التالي. هذا اتصلوا به يقول لكم شحال التوصيل المليانة ولا 58 ولاية خاوتنا، 58 ولايه. المهم، وكاين جديد اليوم خاوتنا، كاين جديد وفي الهبوب وفي الشبوب خاوتنا، كيما عودناكم ثاني خاوتنا، سومه وسلعه خاوتنا، سومه وسلعه باذن الرحمن. ها عندك هذه coffret، هذه في ال face حسين، ها في الرقيق في الحنين خاوتنا، هذه في الرقيق في الحنين، الله يبارك ما شاء الله. ها les couleurs غير اللي يجيبوا النعاس خاوتنا، les couleurs غير اللي يجيبوا النعاس. شو الله يبارك ما شاء الله. ها هذه 125 حسين، 125 خاوتنا، زوج 250 الف، زوج 250 ورحي. او كاين اللوز، خير كبير تاع لوز خاوتنا، مرحبا بكم. ها يا ودي، الله يبارك ما شاء الله، les couleurs قوة قوة خاوتنا، وال tissu ما شاء الله، tissu ما شاء الله خاوتنا، tissu. ارواحوا للمحل خاوتنا، رانا في البليده ولادي يعيش، حي الجواجلات، داخل marché نور، داخل marché نور خاوتنا، مرحبا بكم. ها شو الله يبارك، الموف تاعها هاي موف قوة قوه. هاي ال vert في الريشة ثانيك، هاي الله يبارك ما شاء الله، 125. زيد هذه في الخشين حسين، هذه في الخشين. عرفت شو احمد التليفون هذا وشد معه، عرفت واه. اذا دخل tapis couloir تاع 170، les tapis تاع 170 couloir مازال ما دخلش خوتنا. دخلت هذه، دخلت هذه، الله يبارك ما شاء الله. شحال درنا لها حسين؟ 280 خوتنا. la finition تاعها الله يبارك، ها la finition تاعها هايلة وسومتها ما شاء الله خوتنا 280. هذه خشينه، الله يبارك ما شاء الله، خشينه dégradé واعرة واعره، الله يبارك ما شاء الله. سلعه لوز خوتنا، سلعه لوز. ربي يبارك، راكم ديما في القمه، يعطيك الصحه، بارك الله فيكم خوتنا. هاي الباج تاعها، هاي الباج او هايلة حسين، هذه لوز هذه، الله يبارك ما شاء الله. ها هاي الموف تاعها، mauve dégradé، تجي mauve foncé، mauve clair، من بعد كتجي mauve clair كاع، الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. اذا دخل tapis couloir مازال ما دخلش، tapis couloir، tapis couloir مازال ما دخلش، الله يبارك ما شاء الله. شوفنا كلها فما مأمون. هذه في ال simple حسين، هذه في ال simple، هذه ال simple ليه شابه ثاني هذه خوتنا. عندنا جديد، زيدوا بارطاجيو ال live، بارك الله فيكم خوتنا، مرحبا بكم ناس مديه، ناس بليده، ناس الخميس خوتنا، عين الدفله، مرحبا بكم. ها دخلت هذه ثاني coffret خوتنا في ال simple، ها هي الله يبارك ما شاء الله. بلا l'emballage ثاني، هذه sans l'emballage حسين، هذه خوتنا بلا l'emballage 280. خشينه حسين، ثقيلة ثقيلة خوتنا، هذه ثقيلة، الله يبارك ما شاء الله. راهي شحال درنا لها حسين؟ 280 خوتنا، 280 sans l'emballage، هذه sans l'emballage، الله يبارك. ها فيها الالوان كابوتشينو دخلت حسين، فيها ورد وفيها قلوبه. الله يبارك ما شاء الله. ها هاي البضاعة خوتنا، هاي البضاعة الله يبارك، سلعه ورده، سلعه وريده خوتنا، مرحبا بكم. رانا متواجدين بليده ولادي يعيش، حي الجواجلات، داخل marché نور خوتنا، داخل marché نور. اللي ما يعرفش يدير marché نور في ال Maps باذن الله راهو عندنا. غدوه الجمعة، جمعه مباركة خوتنا، رانا حالين مور صالات، مرحبا بكم. زيد هذه ال simple كاينه، كاين بضاعة خوتنا، كاين. Surtout الكوفيرطه، راه كاين الكوفيرطه. هذيك في ال face خوتنا تاع الورده، راه عاودت دخلت، ها هي 200,000 ورحي، فيها les designs تاوعها، فيها les designs تاوعها. هاي الله يبارك ما شاء الله، 200 ورحي. اليوم فيها cadeau مريقل كذلك خاوتنا، اليوم فيها cadeau في المريقل. بارطاجيو لنا غير ال live، بارطاجيو لنا غير ال live. عندنا هذه في ال uni خاوتنا، هاي عاودت دخلت ال uni تاعها. كاين البضاعة، كاين خوتنا ال couette تاع الفيتنام تاع 280، هاي ما بقاتش منها خوتنا. كاين les couleurs خوتنا 280، فيها زوج مخايد روعة روعة الله يبارك. tissu تاع الفيتنام خوتنا، اغسل وعاود بإذن الله، اغسل وعاود. هذه كانت خلاصت، عاود دخلت خوتنا. عندنا هذه كانت 200. خوتنا واللي تعجبو حاجة خوتنا يجي، عجبتك حاجة رواحي، خدش يومين 3 ايام تخلص البضاعة خوتنا. هذه رقيقه، هذه رقيقه على الاخرى، هذه رقيقه تاع 200 خوتنا، ماشي كيما تاع 280. هاي ال aubergine ال gris، هم les couleurs خوتنا. هنا الصورة تتحدث خوتنا. هاي زيد حسين واش كاين؟ ال couvre-lit beauté هذا كيكفا خوتنا. عندنا هذا يا ال housse خوتنا، ال housse بالمخايد، كاين les couleurs تاعو. هاي housse وزوج مخايد، كوفيرطه بصح هذا تاع شتا بزوج مخايد. شحال درنا له حسين؟ 160,000 خوتنا، 160. Les couleurs كاين. يجيك الحبة حلوة. والله يبارك ما شاء الله. ها l'emballage تاعو الله يبارك ما شاء الله. قلنا 160,000 خوتنا. Les panneaux هذا، les panneaux كيما تاع الشوره حسين. اي عندنا حتى شورتهم كاين، كاينه شورتهم هذه، هذه كاينه شورتهم 130. ها les panneaux، ال panneau 180. والله يبارك ما شاء الله. Deux panneaux خوتنا 180، وكاينه شورتهم دير 130. هاي المخدة فيها les couleurs، ايه ال rideau فيه les couleurs، والشوره كذلك فيها les couleurs، مازالت les couleurs. ها كاينه blanc cassé، blanc cassé، rose، marron، marron، grenat، كاع les couleurs كاين خاوتنا، كاع les couleurs كاين. وراهو تاع الورده خوتنا. عندنا هذا ال rideau خوتنا، هم يدو منه حسينه الله يبارك ما شاء الله. هذا شو الله يبارك 3D 125 للمتر خوتنا، 125 le mètre الله يبارك ما شاء الله. و les motifs كاين، كاين les motifs. الشوره ايه وال bleu وال vert وال marron خوتنا، الجري والبلو غولواز والبيج والفير والمارون، لي كولور كاع كاين. Même ال rose كاين حسين، كاين ال rosé، ها هي ال rosé كاينه، كاين les couleurs خوتنا. هذه 350 خوتنا، مخده كبيرة 90 على 60، فيها jeté وتجي على المطرح تاع 40 خوتنا، تجي على المطرح تاع 40. Rideau تاع 55 كاين خوتنا، ال rideau تاع 55 راهو كاين. ها ال rideau 55 راهو كاين خوتنا. ها الالوان كاين، فيه 2 متر. ها زوج مترات واجد، مخيط مريقل 55 والحلوس. زيد حسين les couleurs تاعو كاين، كاين beige، ال blanc بال noir وال beige، blanc cassé، ال vert وال bordeaux. ها حسين ال vert وال bordeaux، خمس les housses drap housse خوتنا. Une deux places، deux places خوتنا 60,000، deux places 60,000. مرحبا بكم خوتنا. Couvre-lit تاع رايس عندنا غير لندن هذاك تاع 950، دوك نوريو لها. عندنا drap. six pièces خاوتنا في ال deux places داير 140، في ال une place 90,000. والقماش تاعو خاوتنا، ارواحوا للمحل خاوتنا، ارواحوا للمحل وشوفوا القماش. هاي qualité تاعو قوه، qualité قوة خاوتنا باذن الله. نديرو الدرا؟ لا لا، درنا درا حسين، درنا درا، اي درنا درا. دوك ندير لهم cadeau مريقل باذن الله. هاي ها، الله يبارك ما شاء الله، درا وفيه زوج مخايد وفيه housse وزوج مخايد في السم كذلك. ها six pièces ها. و housse وزوج مخايد. ها الله يبارك ما شاء الله. ال housse يلبس متر و60 على متر و90 ال housse تاعو. متر و60، متر و90 خوتنا، يجي على المتر و60 على متر و90. قلنا 140. 140. 140. زيد tapis تاع الاولاد حسين، وين راهي؟ 250 للزوج. ايه الهيدوره ها. زوج ب 250، زوج ب 250. ايه خوتنا، هذه الهيدوره زوج. 100، 125، 125. 125 la pièce، زوج 250، زوج 250. اللي يخلط، اللي يحب. يخلطوا بزاف حسين. ايه يخلطوا. هي كي يخلطوا مليحه. واش هنيك les centres de lit لازم زوج كيف كيف. هاي زوج 250 خاوتنا. 250. زوج 250. tapis الاولاد خاوتنا راهو كاين، tapis تاع دراري راهو كاين. الشوره خاوتنا تاع 50,000 راهي كاينه. ها ال tapis الاولاد ها، فيه متر ونص على زوج يدير 200,000، متر ونص على زوج يدير 200. ها ها، والله يبارك ما شاء الله، فيه les Mickey، فيه les designs. خاوتنا زيدوا بارطاجيو ال live، راكو 500 ما شاء الله، زيدوا بارطاجيو لنا ال live خاوتنا. هذه واش تكون؟ هذيك دعسوقه هذيك. سوقها. ايه حفظنا كاع اسماواتهم حسين. ها ها هاي مريقله، الله يبارك ما شاء الله، 200. الشوره خوتنا تاع 50 اي كاينه منها. مطرح ندير لهم الشوره تاع. ايه. هذا tapis couloir ويش؟ خوتنا tapis couloir في ال caniche في ال cinq. يدير 450. خوتنا هذا في ال cinq 450 الف، في un mètre في العرض خوتنا، في un mètre في العرض. متر في العرض خوتنا. وكاين ال trois mètres 260. وكاين خوتنا 3 متر 260 الف، toujours un mètre في العرض، toujours un mètre في العرض. ها الله يبارك ما شاء الله. متر في العرض. متر ايه. العرض un mètre. ها والله يبارك ما شاء الله، les couleurs كاين خوتنا، les couleurs كاين. ها ال rose، فيه البيج، فيه ال gris، فيه الالوان فيه. مرحبا بكم خوتنا. عندنا tapis خوتنا، tapis 3 pièces او كاين منه. ال tapis 3 pièces او كاين منه. ها 3 pièces خاوتنا، فيه un mètre 50 sur 2 متر مع les centres de lit تاوعو يدير 300 mille ورحي، 300 mille ورحي خوتنا. الشوره 50 بزوج مخايد. anti-tache. خوتنا قماشها anti-tache، خوتنا قماشها anti-tache، الله يبارك ما شاء الله. والالوان كاين. كاين هذه. الالوان كاين خوتنا، الموف. ال orange وريناه، كاينه هذه. كاينه ال bleu، كاينه ال vert. هذوما les couleurs اللي بقاو. ايه غدوه ان شاء الله زيد تدخلنا، ما نعرفوش كاين الالوان. غدوه ان شاء الله هذه زيد تدخل. زيد تدخل الالوان ما نش عارف. الالوان مانيش عارف les couleurs، normalement كاع les couleurs باذن الله. 320 للستة جاكار. خوتنا عندنا هذا الموديل جاكار بالجلال خوتنا، جاكار بالجلال la haute qualité خوتنا، دار 320,000، 320 mille، six pièces 320 mille. كاين ال bordeaux، ال gris، ال rose، ال marron. كاع les couleurs كاين خوتنا، هذا كاع les couleurs كاين، كاع الالوان كاين. مرحبا بكم خوتنا، نحبوكم في الله. الله غالب بسمحوا لنا خوتنا ما رديناش على les commentaires، ما طلعوناش في التليفون. رانا متواجدين في البليده ولاد يعيش حي جواجلات داخل marché نور خوتنا. sortie de bain 3 pièces. ايه sortie 320 حسين. 310. 310 ها. تربيته كبيرة وصغيره. خوتنا عندنا هذا sortie de bain الراسي فيه les couleurs، فيه واحد الخمسة ولا ستة les couleurs، فيه deux serviettes خوتنا، demi فوطا، سربيتا pour visage خوتنا، وال sortie de bain خوتنا، وال sortie de bain راهو كاين. مرحبا بكم خوتنا، دار 310,000، 310 بالباطا تاعو خوتنا، ب l'emballage وكاع. كاين الالوان. الالوان كاين كابوتشينو، كاين ال rose، كاين ال rose fuchsia، كاين الموف، كاين les couleurs، قوة قوه، الله يبارك. مرحبا بكم خاوتنا. normalement هذا واش كاين حسينه؟ هذا واش عندنا. هذا واش كاين خاوتنا. نذكروا بالعنوان المحل خاوتنا، بليده ولاد يعيش، حي جواجلات، داخل marché نور، داخل سوق النور خاوتنا. اللي ما يعرفش يدير marché نور في ال Maps، باذن الله راهو عندنا. مرحبا بكم خوتنا، نحبكم في الله. بارطاجيو ال live هذا، ربي يجازيكم. سامحونا خوتنا على اللي ما طلعوش les commentaires، ما قريناش les commentaires. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله.